الحجي عنده غمازه تشك شق. عدل حلقك، عدل حلقك. ليش ظهرت الغمازه؟ ما ظهرت. تسوي حجي لقيت لك وحده ثلاثينية مطلقة بس صاكة موت تفيدك، رد عليها ما طول مو بالمطبخ. وين يعني شغل؟ ها؟ شنو؟ ذكرى زواج الحجي والحجية اتحداه يتذكرها، انا ما اعتقد يتذكر. تذكر ذكرى زواجنا؟ ايه. قوله. ها شو صنت؟ طفي التليفون. حجي شنو هذا الجمال؟ اكو مثلك لو بس انت؟ لا اكو، كان يوزر سيف والحجي. انا والحجي، انا ويوزر سيف. حجي انا حلوة معلمه ثلاثينيه صاكه وكل شيء متوفر بحياتي، بس ناقصني انت. شلون عافية اقنع الحجي؟